هنا باش انه يتمثل هذه القضية ديال المغرب كعدو، راه جاهز لها، ما كاينش عنده. النقطة الثانية انه الكراهية بالنسبة ليه اكثر من ماشي مشروع اقتصادي، ما عنده ما يدير بالاقتصاد هو الكراهيه. عنده مسالة اخرى انه الخوف الخارجي كيبرر القمع الداخلي. ثلاثة ديال الحوايج كيخدموا عليهم هما، لقاو المجتمع مهيئ. علاش جاو دوك الجزائريين بهذاك الشكل؟ واش انت كتبان لك ظاهره عاديه؟ هما الوحيدين اللي هازين ذاك ال drapeau عندهم ويدوروا في القهاوي ويدوروا في باب الحد ويدوروا بهذيك. واش ظاهره عادية؟ خارجين كيغوتوا عمي تبون، واش كتبان ظاهره عادية؟ بوحدكم نتوما في العالم، بوحدكم، ما عمرها وقعت هذا الشيء. منتخب اي متفقين، كره القدم ديال الحضاره، راه واحد الوقت كانت الاتحاد السوفيتي وامريكان خلط ما دايش، ولكن كيلعبوا في الالعاب الاولمبية ولا غيرها. كوريا الشمالية وكوريا الجنوبيه. كوريا الجنوبية نظمت المونديال. واش سمعتي شي كوريا الشمالية دارت شي مخطط ديال انها تخرب هذاك المونديال؟ نهائيا. بالعكس، الكوريين ديال كوريا الشمالية بقاو كيتفرجوا. كاينه، راه ما عمرها وقعت هذه المسالة. اللي ونضموا جوج ضدها، اللي هما اليابان وكوريا الجنوبيه. باش الناس يعرفوا الخطورة ديال هذا النظام اللي حدانا. وهذه راه كانت هذه المسالة كانت متوقعه، ما يخلوكش ديرها. وانت دابا غادي للمونديال، ما عرفناش غيوقع من القدام. راه انا نقول واحد المساله، كاس افريقيا بهذه الصورة اللي دار المغرب وغيرهم خلاتهم كيفكروا دابا شويه، لان كانوا حاطين السيناريو ديال الحرب. غير الخطه. لا، كاين حاطين السيناريو ديال الحرب ديما جاهزين لها هما. كيقول لك حنا نتحاربوا مع المغرب. راه الناس ما فهموش مزيان نهار اللي جا وزير الخارجية ديالهم، نهار اللي اعلن على قطع العلاقات الدبلوماسيه، شنو قال؟ شنو الجملة اللي كان كيقول؟ راه واحد الصيغة كان كيقولها، لا شديتي ذاك الخطاب ديالو قريتيه، خطاب ديال قطع العلاقات العمامره، خطاب ديال قطع العلاقات، راه كيقول لك حنا تبعناكم هذه واحد هذيك الساعة واحد 45 عام ولا 46 عام وحنا تابعينكم، نتوما تقدمتوا بنيتوا دولة وليتوا قوه، حنا ما درنا والو، اذا غنضاربوا معكم باش نرجعوا بحال بحال. هذه هي الصيغة ديال هذه القضية، هذه فهمها مزيان بحال هكا. هما دابا باغيين ان يوصلوا لهذه المساله، ما عندهمش خيار. راه كنقولوا دائما غتبقى لهم ورقة واحده. خلي عباد الله اللي كيقول لك لا وانتم الفتنة وكذا، هذوك راه هذا هو التفكير ديالهم، يقلبوا على اي حاجة يقلبوا عليها. ملي كيخرج البعض يقول لك واش كتعرف هذيك الحديث ديال التبول في الملعب؟ ترى ماشي عادي هذيك التبول، ماشي دار عادي، هذاك مؤثر عندهم. وخرجوا دوك اللي سميتهم شي وحدين معارضين.